فهمنا اللي nombre complexe عنده une image sous forme d'un point اللي هي تكون un point quelconque du repère, exemple comme ça. قلنا اللي البارتي réelle هي l'abscisse والبارتي imaginaire هي l'ordonnée de telle sorte اللي Z أو يتسمى ZM اللي هو la fixe de M égale A plus IB. donc هذا اش معناها افيكس هو النمبر كومبلكس بيتو واللي اسمه ايماج هو النقطة بيدها. قلنا النقطة عندها افيكس حتى الفيكتور زاد عنده افيكس soit le vecteur AB n'importe quel vecteur معناها la fixe de vecteur représentant complexe معناها بتاعو افيكس AB نقولولو يطلع tout simplement ترد بالك افيكس تكتب اف وتحط الفيكتور هكا بالفلاش نتاعو زد بي موان زد ا وهنا تلاحظ اللي راك باش تبدا بهذيا وهي الاخرى الاولى تحطها الثانيه ديما نبداو باليمين النقطه اليمين. هوني في ليكزامبل نتاعنا البوان ا هو البوان دو كوردوني 1 1 معناها لا فيكس نتاعو هو زد ا 1 بلس 1 اي والبوان بي هو دو كوردوني نلاحظ موان 2 و موان 2 معناها موان 2 و موان 2 معناها زد بي لا فيكس دو بي معناها يطلع موان 2 موان 2 اي. وقت اللي باش نعمل لا فيكس دو فيكتور ا بي باش نلقاه ايكال زد بي موان زد A, ça veut dire il est égal à moins 2 i moins ZA اللي هو 1 plus i égale moins 2 i moins 1 moins i. قلنا نجمعوا هذه مع هذه ونجمعوا هذه اللي فيها i مع اللي فيها i تطلع moins 3 i. دونك ظهر كيفاش نتعداو من الجرافيك للالجبريك. تاو باش نمشيو للفورم بولير والفورم تريغونوميتريك. donc un nombre complexe قلنا اللي هو il peut être représenté comme suit par exemple m de coordonnées باش نقولك توا a ou b tel que كالعادة affixe de m zm est égal a plus ib. Je rappelle que M est représentable aussi sous la forme R et θ, telle que R est la distance OM اللي هي module de Z أو ZM كيف هنا والθ هي tout simplement l'angle اللي هو سميناه l'argument de Z. كيفاش نطلع الار وكيفاش نطلع تيتا درس الكوردوني بولير اللي قريناه في تريغونومتري هو بيتو بلوتو سو تيتر نتاع الكوردوني بولير. اول حاجه نذكروها ار شنيا راسين دو ا كاري بلس بي كاري خاطر ار هي الوتر نتاع مثلث قائم. تيوريم دو بيتاغور يقول اللي الوتر يطلع راسين دو هذي كاري بلس هذي كاري. واضح. توا الارغومون اللي هو تيتا كيفاش نلقاه؟ اشهر حاجه واسهل حاجه هي اللي انا نعرف الكوس نتاعها نعرف الكوسينوس. كي نعطيك الكوسينوس تاع زاويه نجم تطلع لي الزاويه عادي جدا حتى تبدا ناسي كيفاش اعمل كوس مازان في الكالكولاتريس يكتب لك شنو. دونك هوني الكوسينوس نتاع تيتا ايواش باش يطلع ما انا نعرفو يطلع adjacent sur l'hypoténuse. شكون adjacent لهنا؟ المماس هو هذا او ا هذا المماس معناها المسافة ا. دونك ناخذ البارتي ريال نتاع الكومبلكس نتاعنا sur l'hypoténuse. شكون l'hypoténuse؟ هو ار اللي مازلنا كي حسبناه. ولكن كي نعطيك كوسينوس تيتا فما زوج زوايا يحققوا الكوس هذا. مثلا كي نقول لك كوسينوس هو ان دومي
لكن فما زوز زاوية يعطيو كوسينوسهم ان دومي اللي هما بي سور 3 والموان بي سور 3. ولا مثلا كي تخرج لك الكوسينوس هذه غاسين دو 3 دومي باش تلقى البي سور 6 والموان بي سور 6 زادا. مالك فاش تعرف انا هي منهم؟ بالطبيعة لازمني نحط السينوس قداش. دونك كي نكتب سينوس قداش نجم نطلعها تيتا باش تحفظوها الفازات هذه. دونك سينوس تيتا نورمالمون حسب القواعد يقول اوبوزي سور هيبوتينوز. وشكون لوبوزي في التمرين نتاعنا هوني؟ المقابل للزاوية أو لوبوزي المقابل، الضلع المقابل. دونك بي شفت بي نقراها من هنا خير تو سامبلومون المسافة بي مالا باش تجيني إيجال بي سور ار. فوالا مالا سي كي يبدا عندي الأ وعندي البي. وكيفاش الكوردوني تريغونومتريك هذوما اللي صار الريبريزونطاسيون تريغونومتريك؟ هاي بي هنشوفها كيفاش هذه. تو مثلا انا نعرف اللي كوس تيتا باش يطلع قلنا ا سور ار والسين هو بي سور ار. معناها هذه ا سور ار والسينوس نتاع تيتا هو بي سور ار. نعرف انا اللي الكومبلكس نتاعي هو ا بلس اي بي. نحكي على الأ هذه والبي نحكي على البي هذه. بي نبدل الأ بشنو الأ نبدلها؟ باش نجم نبدل الأ هي إغ فوا كوس، إغ فوا كوس تيتا. واضح؟ والبي باش نبدلها مالا؟ البي نبدلها بالإغ فوا سين. مريكل ألوغ نبدل مالا الكومبلكس كله بالكتيبة الجديدة زد قال نحط الأ اللي هي إغ كوس تيتا بلس اي بي مالا اي فوا اغ سين تيتا. اش نلاحظ؟ يطلع اغ فاكتور كوس تيتا بلس اي سين تيتا. سي بون هذه اللي وصلت لها تو هي لا ريبريزونطاسيون تريكونومتريك دو نومبر كومبلكس. كونكلوزيون نومبر كومبلكس تكتب الجبريك يعني هكا، تريكونومتريك يعني هكا، و بولير يعني اغ والتيتا نتاعو نحطهم في معاقف كيما هكا نتسمى حطيتا. فوالا exemple la représentation algébrique est racine de 3 plus i. Alors on va trouver la représentation polaire و زادة trigonométrique. بي كيفاش نبدا بالبولير؟ اولا نطلع الار. الار شنو هي؟ racine de partie réelle au carré plus partie imaginaire au carré. قلنا racine نتاع هاك الأ au carré plus البي au carré. شكون هوني الأ والبي؟ هما الرacine de 3 هذيك الأ نحطها au carré plus الموان زان نحطها au carré. اش قيت؟ قيت racine de 3 مع 1 racine de 4 قيناها 2. نظم ورقتي ونكتب ان ريغالا 2. هذه شنو هي؟ لو مودول دو نومبر كومبلكس اللي هي هذه زوز بارات اللي هي زاد المسافة او ام تلك ام هي ليماج. نمشي ونذكر في روحي شنو القواعد العمومية نتاع الدرس. بون توا لارغومون كيفاش نطلعو؟ قلنا مازلنا كي قلنا كوس تيتا نحطو هو قداش باش يخرج في الاخر ومنه هو نطلع التيتا شنو. اوكي كوس تيتا شنو هو ا sur R partie réelle sur R ou X sur R زاد نسميها X. alors racine de 3 sur 2 معناها قالك راهو فما زاوية الكوس متاعها racine 3 sur 2. شكون هي الزاوية هذه؟ انت باش تقولوا راني نعرف اللي كوسينوس هتخرج racine de 3 sur 2 حسب السيركل تريغونومتريك. ارجع شوف السيركل تو تلقى اللي هي تطلع بي sur 6 plus 2 pi ou moins pi sur 6 plus 2 pi. ديما نذكر اللي احنا ارجع لدرس لونغل اورينتي بالطبيعه باش تعرف علاش ديما بلس 2 pi. اي تو باش نختاروا هذه ولا هذه باش نعمل السينوس تاع تيتا. سينوس تيتا ايغال هنا بي سور ار. شكون بي؟ هو الموان زان. نحط مالا موان زان sur 2. شكون السينوس نتاعها موان 1 دومي؟ سيغتانمون وحده في هذوم الزوز.
اللي سينوس نتاعها نيجاتيف ديجا هي الموان بي سور 6 سايي. دونك وبالطبيعة راهو كي نجي نمشي نقول شكون السينوس نتاعو موان ان دومي باش نلقى زوز من بيناتهم لو موان بي سور 6 اللي هي توافق اللي الكوسينوس نتاعها غاسين 3 دومي. دونك هي التيتا نتاعنا يطلع موان بي سور 6 بلس 2 كا بي. هذا هو باش يكون l'argument de notre nombre complexe. تولي دونك نجمو نستنتجو لا ريبريزونطاسيون تريغونومتريك اللي هي تكتبها مش لازم تحسبها بيان سور. معناها الزاد نتاعنا اللي هو اصله هذايا واللي اون كوردوني بولير يطلع ار تيتا اللي هما 2 و موان بي سور 6 بالريبريزونطاسيون تريغونومتريك باش يطلع 2 فوا كوس تيتا نولي نبدلها بال موان بي سور 6 بلس اي سينوس موان بي سور 6. لو كان تحسبها قداش كوس موان بي سور 6 سينو موان بي سور 6 باش يرجع لك هكا راهي باش يرجع لك كيما انطلقنا بالضبط بالطبيعه. دونك تعلمنا توا لي 3 بريزونطاسيون بوسيبل دو نومبر كومبلكس. باش تتعلموا توا في الشابيتر هذا كيفاش نقولوا احنا جنجلوا ما بيناتهم الكل. لازم يطلبك في اي وحده فيهم تنجم تطلعها وحدك. الشابيتر نتاع الكومبلكس كبير برشا وراهو شابيتر تابع جيومتري خاطرو ديجا جيومتري كيما قاعدين تشوفوا ويرتكز على برشا مفاهيم في الانجل اورينتي وزيدا درس تريغونومتري تكون فاهموا بالكدا. لي زيكزارسيس كور ا ديستانس هذوما. ميرسي.